على ما الاخوان تكون غادي للخدمة ديالك ولا غادي تقضي شي غرض، حتى تجي فجاة وتلقاهم داروا ال sabot للسيارة ديالك. هاد ال sabot هذا عارفين انه ماشي قانوني، غير تيتحايلوا به على الناس اللي تيكون ما عندهاش الوقت او لا ما عندهاش الخاطر وما عندهاش الجهد انها دير شرع يديها، كيف ما تا هما داروا شرع يديهم. انتم كيف ما كتشوفوا. A few moments later. 12 seconds later. الاخوان، تحية لكم عاوتاني من بعد. نبغيو نعيشوا معكم اللحظات ديال الحجز الرهائن. ها هو الرهينه الاولى ها هو حاضر معنا. تمت العملية ديال الاختطاف بنجاح. حرام باطلا، هي حرام. بغا هو 30 درهم. انت كتجول في السيارة ديالك اولا ديال الخدمة في بلادك، في مدينتك، وخاصك تخلص. وانت انا ولا اي واحد اخر، سواء طوموبيلته ولا طوموبيله الخدمه، كيخلص الضريبات، تيخلصوا l'assurance ديالهم، كلشي هو هذاك، ونوقفوا بالفلوس. بشحال الحولي او بالاحرى بشحال الساروت، باش نهضروا على السويرتات اللي هما هادو، باش اداه باش خدينا حقنا. هما هادو، هما كاين جوج سويرتات عطاهم لي الاخ خليل. هذا اللي على الشكل ديال باتمان ماشي هو باش قضينا l'affaire هنا في هذه الواقعة هذه. هذا هو باش قضينا l'affaire، هذا اللي فيه بحال ثلاثة ديال عندما كتشوفوا الشكل ديالو، ثلاثة ديال الريوس، هو هذا باش تمكنا من اننا نحلوا ال sabot. المهم الاخوان، السي خليل راه ما بغاش يبان. تحية لكم كاملين اعضاء المجموعه. الحق يؤخذ ولا يطلب، حقنا تناخذه بيدينا لانه حق، وكيف ما هما تياخذوا الباطل بيديهم رغم انه باطل، فاحنا مطالبين ان ناخذ حقنا بيدينا لانه حق. تحية للسي خليل وتحية لجميع الاعضاء ديال المجموعة المناضلين وباردين الكتاف. راه ما عندكم.